الله حق، دير بالك ماما. زمي، هاي مو مال تصوير. هاي هنا هلا حبايب، رجعنا وياكم vlog جديد وفيديو جديد. اليوم وين رحلتنا؟ راح نروح لحديقة الزوراء، شوية نغير جو ونتغدى هناك. اخذنا ويانا دولمة، فابقوا ويانا لنهاية الفيديو. لا تنسون تتابعوني وتشتركون بالقناة مالتي وتفعلون زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. يلا خليكم ويانا، استمتعوا بالرحلة. انتي سمر لا توني عشوني هروش قلبي من توني شيل هروش قلبي من توني هادك بدوات حسباني تطيبي، هادك بدوات حسباني تطيبي. حشاشتي سهمك مضى وعقبك علي ضاق الفضا. بس انت وحدك ليا تغمرني بالحنية، ضمني حبيبي لصدرك واضمك بين ايديا، قابني وتغازلني وابد ما تزعلني، غني لي وتفرحني واسهراني وياك، دعبني وتغازلني وابد ما تزعلني، غني لي وتفرحني واسهراني وياك. بس انت وحدك ليا تغمرني بالحنية، ضمني حبيبي لصدرك وضمك بين ايديا. هنا وصلنا للزوراء. أنا زوجي يجيب عصير ومي حتى ننطلق نشوف مكان نقعد بيه نتغدى. هلا حبايبي، شلونكم؟ اليوم جينا سفرة للزوراء، قلنا خلينا نغير جو شوية. جبنا ويانا الدولمة والفراش، حتى نقعد قعدة حلوة ونشوف الأجواء شلونها هنا. يلا انتظرونا. هنا لقينا مكان وأخيرا، وحطينا السفرة وقعدنا وحضرنا الخبز. جبنا الجدر هنا، نريد نقلبه بس ما جايب التوقاية مال الجدر، فكان كلش حار اقلبه ما اقدر، فاستعانيت بالكلينكس. اخذت كلينكس وخليت على الجدر. هنا مثل ما تشوفون. وراح اقلبه. محاولة محاولة، قلبته هنا واخيرا. هنا قلت لهم كافي بس، لان شفتوا ايش سووا الجهال. هاي كل ما اقلب جدر هيك يسوون. المهم هنا قلبناها، انظروا شوفوا المنظر الرهيب، دولمة لاجعة حمراء، الطعم ولا اروع، رهيبة رهيبة رهيبة. فابقوا ويانا. هنا قعدنا ناكل شامية. الطريقة موجودة بالتيك توك، نزلت لكم اياها، كلش سهلة. وخلصنا الحب، هسه بديت بالكلاس الثاني مال الشاي. الشاي كان كلش طيب بس لا خلصت، بس بديت اخلصه، ما باقي بيه. كم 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 شحن بيه 20,000 شدة. افترض زواج ما اشتغلت اصلا. هنا قلنا حتى نحرق الأكل اللي أكلناه، حتى نشوف الزوران التربية والألعاب يروحون الأطفال عليها. فخليكم ويانا. طبعا هنا اكو شغلة انتبهت لها، الحديقة طبعا كلش مرتبيها مو مثل قبل، الزرع والتشجير شوية أكثر، حتى الثيل كان كلش خضارة زين، يعني مو محروق مثل كل مرة نجي الشمس حارقته، لا هالمرة زين. شوفوا مثل ما تشوفون يعني شقد حلوة الأشجار، المكانات هنا حلوة. خليكم ويانا. لا لا خليني كبيرة، أنا أحب الألعاب اللي تخوف. هذه 100 مرة داخلة 100 مرة داخلة، بجد صغيرة، بجد صغيرة 100 مرة داخلة. هنا ما بص. من قد المشي بهاي جنسي. صانج يومية تابع. ادري. هاي هاي. أمنية تعبتي؟ هي تعبت، أريد شوية أستمتع بالخوف. هنا بلشنا ويا أول لعبة. طبعا الجهال لازم يلعبون إذا راحوا الزوراء. طبينا هنا، هاي مرجوحة بسيطة يعني مال الأطفال، فقلت لهم صعدوا ويا أخوكم ما يخالف، وهو أول واحد ينتظر. ايش التوخات اللي هنا؟ يلا خليكم ويانا. ها؟ سراج تصعد؟ يلا. هنا صعدوا الجهال مثل ما تشوفون، بدأت تتحرك وصوت عياط الأطفال. خليكم وياهم. هنا أنا طبعا بلحظة خفت على سراج، ما أعرف شلون يعني صارت سريعة، خفت لأن شوفوا السرعة مالتها. فقلت لأبو ما قبل كلهم بس من قاعدين. طيبة؟ واكتفى باللعبة واحدة. وينها آنا تلعب؟ صاعدة فوق؟ بقى يتفرج على أخته. هياتها فوق صاعدة. طبعا هنا سراج دخل هاي اللعبة، خلي يجربها. قلت له يلا ادخل جرب. فبقى صافن، كل شي ما يعرف. هنا علمناه، قام يدخل الكرات كلها بهذه ال circle، الدائرة. أوه. وبالنهاية خسر، ما فاز. بلش كثير، كان سريع لأن عرف اللعبة شنو، يعني تطلعنا سواها. يلا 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 يلا، 24، 16، 28. 4، 3، 2، 1. هنا حسب اللعبة دخل 29 كرة، وهنا بلشت أمي تلعب هذه اللعبة، تدخل بالكرات. قالت أني أفوز على أخويا وأجيب عدد أكثر. خلينا نشوف القد تجيب ولا. فلفولة، وحدة وحدة. أسرع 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 أسرع. يلا أسرع. وهنا النهاية، كان أمي تخسر 69 وأخوها 79. جينا هنا للتصادم، بيصعدون جهال، بس سراج قلت أنا أصعد وياه لأن أخاف عليه. ها، أنا وياك ترى نصعد. أنا حقتي بالي. أنا سراج خفت عليه. مو مال تصوير. هنا خلصوا الجهال لعب وتعبوا، وأني تعبت وكلنا تعبنا، فقررنا نطلع خلاص، نختم الحديقة مال الحيوانات ونطلع. كملنا وهسه طالعين. okay، على فكرة هسه الساعة 9 يمكن. اي، ب9. هنا بالسيارة سراج بياكل شعر بنات، ما اكتفى بالأكل اللي أكله هناك. ونختم هذا ال vlog هنا على جسر النسور الجديد، وهذا ال view الحلو، برج بغداد. وإن شاء الله بغداد تبقى مزدهرة وعامرة بحضارتها العريقة، وأشوفكم إن شاء الله ب vlog جديد. ولا تنسون تتابعوني على قناتي باليوتيوب إذا كنتم تتابعوني، وتفعلون زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد، ونلتقيكم ب vlog ثاني وفيديو ثاني. bye. بغداد جنة بعيوني أنا، بغداد حبها يكبر كل سنة، والله راسها اللي منحنا، والله يا حبنا كلنا. ما أنسى بغداد، بيتي وصلاتي ووطني، الحلوة بغداد، مولدي وعرسي وكفني. ما أنسى بغداد. بيتي وصلاتي ووطني، الحلوة بغداد مولدي عرسي وكفني.